رجعنا لكم اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم فيديو اليوم شو شهودة؟ يعني بتعرفوا انه احنا عم نعمل سلسلة انه اغير شكلي، اول شيء ناخذ reaction ي، بعدين reaction شيرو، بعدين reaction العيلة العيلة. كلها. فاليوم شخصية جديدة. ايه كثير حلوة. بتعرفوا شهودة عملت شو؟ عملت مارلين مونرو، عملت شخصية البنت الشقرة كاوبوي. كاوبوي، واليوم في شخصية ثالثة. اكتبوا لنا تحت بالكومنتات شو بدكم شخصيات جديدة، شو كمان يعملوا الفيديو حبيبي. اعملوا like، اشتركوا بالقناة، حطوا لنا كومنتات حلوة. يلا let's go. شال بدك تربطه هيك. في ايوه في شيله في صح عندي. okay guys، هلا انا جاهزة اصدم حالي. رينا انت رح تصدميني ورح تصدمي الجميع، شيرو كمان بيستناه. فلحظة الحقيقة، 1 2 3. wow. شعر، make up، مستحيل مش بهش حالي. شيرو. okay guys، ال look خلص، هلا صار وقت reaction. يلا تعال. يلا 1 2 3 يلا. احكي لي افتح. والله انت واحد نفر حلو، هذا واحد نفر، احلى نفر في العالم. sorry ياي. كيف طالعة هندية؟ wow نيالي، سبحان الله. اعطوني مرحبا بالهندي شو؟ سبحان الخالق. نيهاي. شو نيهاي؟ كان اسمه ذاك الترند. لا شو؟ والله ال outfit النار، ما شاء الله. انت والله باربي موديل، اي شيء واحد احسن هيك يعملك ما شاء الله. لا بس استحيت. بص شو؟ ايش هالكلام؟ والله الناس حيفكروا فيني يا على الشارع هلا. اقعد انزل هلا هيك على الشارع، امشي بالشارع. احلاك. okay guys، نمستي. او هلا نمستي. صار الوقت لحتى ناخذ reaction ات ماما، جلال، نارين، سيدرا، شيرين، كلياتهم. بدي اخذ الهندية الحلوة هي معي. هلا انا والله ملكة بتفتل بالشوارع. فيها بتحسن تقدم ملكة جمال الهند. حطوا like للفيديو، اشتركوا بالقناة. شكرا رنا ورا الكاميرا ورا ال look. تعي تعي من هون رنا، تعي تعي هون. شو guys، هاي رنا. رنا صانعة المستحيلات. thank you. thank you رنا، I love you. I love you too. رايحة على عرس هندي انا. بس شهودة بين عزومة. انا رايح okay الفرق، انا شو لبس عادي okay، سنتجوز هندية. والله guys زوجتي هندية لاتينية إسبانية. والله انت يعني هي I love you هندي. اعملي هيك، اعملي هيك. ايوه very beautiful، very beautiful. شو جاي مام. okay guys، اخذنا هدايا من السوس لسناني ما عم فيه. هاي هدية من SS، وهي هدية من جرش، وهي هدية من الاردن. okay نفرات، وصلنا لعند ماما. ماما حزيرة ليش قلت okay نفرات؟ ليش نفرات؟ مشان ال look. هلا جاي شهودة ناخذ look ماما، ناخذ look ام شيرو الغالية. ماما كم look شفتي؟ بدها تاخذ ردة فعلي على ال look. إيه؟ قلت بدنا نشوف look ماما. ناخذ ردة فعل ماما. هلا طلعي، لا طلعي. okay اجت شهودة. نفرات جاهزين reaction ماما؟ تعال واحد نفر جميل. شو هي يعني النفر؟ نفر هلا بتشوفي ليش بحكي نفرات. تعي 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 قدام ماما. ماما افتحي يلا. شو رايك؟ شو رايك مامي؟ كثير حلو. شوفي التفاصيل ماما، شو رايك؟ شو رايك ماما؟ قيمينا. انا وحماتي حياتي عم نقيم خالته قديش بتعطيني من 10 قدرت اني اجيب الشخصية الهندية. كثير حلو. yay على خالته. لا اكيد يعجبني، معقول ما يعجبني؟ احلى شيء. متعوب عليه يعني. هذا كان look ماما. هلا رايحين هذا look ماما. look ماما، sorry، reaction ماما. look ماما، ناخذ look ام شيرو الغالية. بدها تاخذ ردة فعلي على ال look. look ماما، sorry، reaction ماما. هلا رايحين نشوف reaction جلال، سيدرا، نارين. شيرين تعبان عم تظبط بيتها وهيك، حرام نايمة. فماما تقييم بس. كهندية والله 10 من 10. لك احلى ام شيرو. ولك كأم انت مليار من عشرة، وكحماية انت مليون من عشرة. We love you. شايفين حماتي؟ شايفين حماتي؟ حياتي. برافو يا قلبي. لا لا عن جد. Thank you مامي. يعني بتعرفوني ما بجامل. ما بجامل. Okay guys، وصلنا لعند جلال وام السوس، هلا طالعين، فخلينا نطلع لها انا اول مشان ما تشوف شهد، خليها تضل هنيك. جاهزة؟ ال family عاملين شوية staycation. ام السوس يا ام السوس. Okay. هاي بسبوس. طيب اقسم بالله كنت بستنى تحطوا لي الاكل. تعال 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 شوف شكل شهد. 10 من 10، بجنن بجنن. Okay، ام السوس المفروض تكون هون. تعال تعال تعال. جا جاري جا جاري جارم جاري برم. ام السوس. Wow، جبت لك الاردن. شوفي شو جبنا لك ام السوس. يا رح اغني لك سن سن نا نا تم تا تا تكتر لك تم تا تا. ام السوس. جاروري طير. زبطي هاي، زبطي هاي، زبطي هاي. شو رايك ام السوس؟ اعطينا تقييم 10. Wow wow wow، مبدأ احلى look بتعملي عن جد، طالعه مثلهم. ايه ما شاء الله قمر. Wow، I like it. Okay، يلا وقت الهدية. Okay، هي ام السوس. هي شو؟ هدايا. هي هدية متواضعة ام السوس. Thank you so much. اعطينا حضونة ام السوس. لك احلى ام السوس بالدنيا. Bye. قبلني جمالك، bye. يلا بعطينا جلال ام السوس. نهاية. تعلمتي كلام هندي؟ هذا صيني. اهم شيء، اهم حركة ام السوس اللي okay يلا دور جلال guys. انزل هيك؟ انزل انزل، لا خلص انزل عادي يا زلمة. طب لي ما في حدا. تعال يلا. مستحيل. تعال. لحظة. لك لا تغمض يا ابن الناس، بس تعال شوف المخلوقة. يلا. شو رأيك؟ طب وين لقطتك انت هون؟ انا بعدين بدي اسوي شيء. ها؟ انا بعدين بدي اسوي شيء. طب عندي فكرة. شو؟ هلا بما انه هي عم تنجح لوكاتها، ليش ما انت تسوي لنا لوكات؟ لا حبيبي، عم نطور من السلسلة، جايينك جايينك. جايينك. Okay. بس والله ال look جاي. كثير هندية. ايه. روسية يا زلمة، شو هندية؟ عن جد طالعة روسية ومستحيل. شلون هيك؟ اكيد هندية يعني. شكرا على المعلومة. شو اسمك؟ بدنا اسم شهوي. سونشاري، سونشاري. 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 سونشاري، انت انا شيرو. شيروخان؟ بدك تقييم؟ ايه يعني اذا حدا قال لك انه هذا look هندي، قديش بتقيمه؟ اذا شفتها بالهند بقول هندية، يعني 9.3. اكيد عرفت. 9.3. 0.7 هون. لاني لابسه مو ما لابسه شيء. صح، هندي. ايه. Make sense. فهي بتاخذ 0.7. يعني 9. 9.3. احسن ثلاثة، احسن ثلاثة. Love you too. Thank you. سوي لنا لوكات اقوى المرات الجاية. هو هيك. اكتبوا لشيرو بال comments انه بدنا لوكات لوكات لشيرو. إيه. Okay guys، اخذنا look ابو look ابو الجيج، اخذنا reaction ابو الجيج، ضل reaction نارا، رايحين لعندها. بعدين عندها اسوي حلو، تحمست انا اسوي كمان. لازم. يلا امشي. عشان احنا شطورين بهذا الشيء. Yes. انا بمسلسل هندي وعم بهرب، okay؟ بس دقيقة، هي دقني. دقيقة. طب انا ما لازم احميكي يعني؟ لازم احط هاي هون عشان اعرف اهرب. ركبي بالسيارة واهربي بسرعة. بالسيارة؟ لا لا اهرب هون. استنى هلا حطير، لان انا مسلسل هندي. ما بعرف ليش انهرنا، بس المهم يلا نروح لعند نارين. استنى استنى، هذيك على اساس انه حركة احترافية. يلا ناري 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 من جماله. يلا تعالي حبيبي، تفضلي اقعدي هون. تعالي تعالي افتحي افتحي عادي، خلص افتحي. افتح؟ Yes yes افتحي. تعالي يلا قلبي. انا متخبية هون. طب تعالي اطلعي. مين يطلع؟ شهد خلص انت فتحي bro، انت فتحي. Okay يلا شوفيها روحي. Wow. What do you think? Oh my God. حلو صح؟ كثير هندية no؟ Yeah. كثير صح؟ عاملين هاي حركة الراس هاي طبعا. لا لا هيك هيك. واحد نفر حلو. فاتكا قد ايه ترتيبه من الشخصيات؟ يعني كتظبيط صح صح صح، هذا اضبط شيء. اوه يعني عم نظبط الامور. اشوف؟ شوفي. Wow. بابي. Wow wow. حلو صح؟ شو ناري ناري، فهمان الموضوع ناري غلط. من جمال. في معاه شو اسمه؟ لابسين هندي. كل هندي لابسين. قولي والله. والله. يمكن المرة الجاي أنا كمان حساوي. تررن تن المرة الجاي أنا تن كمان تن. اعملوا حساوي. جوكر وحبيبته. ما حنحكي، نشوف شو حنعمل المرة الجاي. بس wow wow wow. أنت ال wow. هادي يفوز، هادي يفوز. So guys، هذا كان reaction ام النر الحلوين، ام النر الحلوة. عاملين بس فيكي عروق هندية. اصول هنديه مبين. هيك حكيت. انت قلتي هيك؟ صرت احكي هيك، طلعت حالي حكيت بلا اول تخيلت حالي انه شاهد بس هندية. بل اول ما فتحت، اول ما شافت هذا قالت لي شيرو كانه فيني عروق هنديه. يعني عادي، جو البنت الهندية بجدارة يعني، كثير كثير كثير، حتى الشعر واللحسة هي. شوفي النقطة، انت شفتي النقطة؟ لا ما شفتها كمان. ما شفتي النقطة؟ هي شيء اساسي، شيء اساسي. بس مخبيتها بهي، بطلعها هيك وقت الحاجة. وقت الحاجة. Guys، لهون وصلنا نهاية الفيديو. إذا عجبكم please حطوا like، اشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس. Thank you نارو، thank you كل حدا شارك الفيديو، شعود القمر. شوفونا بفيديو جديد. ما بعرف بنت عاملة look صار لها 5 ساعات. ساعة بعمل حركات. Okay، اشتركوا بقناة شيرو، حطوا كومنتات حلوين. شو كمان؟ شو كمان نارو؟ نارين بدها اقتراحات لفيديوهات الجاية. انا المرة الجاية انا حاعمل، وانا رح اقترح شغلات. خليني خلينا ورا الكاميرا. We love you guys.